مشاهدينا الكرام، أرحب بكم في موضوع جديد. معطيات جديدة عن كمية وتاريخ الشروع في استغلال الغاز المكتشف بمدينة العرائش. أعلن المكتب الوطني للهيدروكربورات والمناجم عن نتائج مشجعة بشأن حفر الحقل البحري أنشواء 2 في عرض ساحل مدينة العرائش. ووفق بلاغ المكتب الاثنين الماضي، انطلق حفر الحقل البحري أنشواء 2 في 17 دجنبر 2021 لبلوغ عمق نهائي قدره 2512 مترا في 31 دجنبر 2021. وعلى إثر ذلك، كشفت أمينة بن خضراء المديرة العامة للمكتب الوطني للهيدروكربورات والمناجم أن التخطيط للشروع في الإنتاج سيكون في 2024. وأوردت بن خضراء أن المرحلة القادمة سيتم فيها تنفيذ العديد من الأعمال وفقا لجدول زمني محدد، بالإضافة إلى تقييم موارد الغاز واعتمادها. وأوضحت المتحدثة ذاتها أن المرحلة التالية هي استكمال الدراسات الخاصة بهذا الاكتشاف من خلال دمج البيانات التي تم جمعها من بئر أنشواء 2 وإطلاق دراسات هندسية تفصيلية مع دراسات الأثر البيئي ودراسات تركيب خطوط الأنابيب لاتخاذ القرار النهائي بشأن حجم الاستثمار، مؤكدة في حوار مع أحد المواقع الإلكترونية أن الاكتشاف يعد مشجعا بالنظر إلى وجود تراكم لغاز ذي نوعية جيدة على مستوى بئر أنشواء 2 بمعدل إجمالي صافي قدره 100 متر، موزع على 6 مناطق يتراوح سمكها بين 38 مترا لكل منها. وبخصوص كميات الغاز المكتشفة، أوضحت بن خضراء أن عمليات جمع البيانات على البئر اكتملت للتو، حيث سيتم الانتقال إلى مرحلة التحليل، لذلك يجب الانتظار حتى تكتمل جميع المعطيات لكي يكون ممكنا تقييم مستويات الغاز المتوفرة. وسجلت المديرة أن هذا الاكتشاف يمكن أن يساهم كمرحلة أولى في تغطية إنتاج الكهرباء بمحطات القنيطرة والمحمدية وتهدارت، إضافة إلى تغطية جميع احتياجات الأنشطة الصناعية بمنطقة القنيطرة. هذا كل ما يتعلق بحلقة اليوم فيما يخص غاز أنشواء 2 بمدينة العرائش. إلى حين اللقاء بكم في موضوع جديد، دمتم أوفياء وإلى اللقاء.